إذا أبزي فيديو ترى زلا أنجلا شيليس يتبال إذي بموقت أتري كاميرا نايكوروبيت استقدح فيديو كوينو هيدا دقايق قدم موماتا استقدح حيو دهر حاموشت ساعتات دما ريسا أب نورث ويلز أب تركب حدا باركيو ترخيبو إذي أبزي فيديو مس أزر رأيسب قتالي أعيو إذي نايز تارح زدنت ونقرقن ماننت نايت قتالي مستفلت أيو بعلت إسران 4 ورحة تكمتي كلتشحن إسران حموشن عام تمرت كبابي ساعات شمونتن فرعنا نقو أبيلي خون نابوليس تليفون تدويلو أب مور فانيتشر ريزيرف زبهال بوتا نحنتو كوالنستيتي ريسا 5 رخبة تحبيرو بوليس نابت بوتا مسبتحو اتا قداي أب رأسها بزواردا كبير مهارمت كم زموتت كرقاقزون كلو أب تغادما موركوسن كابت زنبرتو 100 متر زغون دما دماتن دباطيبو رخيبو كال قرب رحق إلو دما نايتك أتالك خون زخل دم ستتصيقة غوانتي رخيبو اتا قداي نمان النتازر رقاقز ولا حدا نقر مساء سلزي نبرا بوليس ماننت اتا قداي كفلتو أيكالو انت هنا قن نوح كيت انحي بوليس دحنتني حانت سبن خرقاقز اللوم زحبر دول سلستقبلو دحنت نايتاز تحبرهم سب كرقاقزو نابت منبر قزا أمريحو بوليس أب قزا إذا دحنتان خرقاقز اللو مستحبرتهم سب مسفتحو إتا سب إتا ريس أب بارك سترغب سب مخانا ترديو إتا دحنتان خرقاقز اللو مستحبرهم سب أنجلا شيلس تبهال أدى كلتا أودات كوينا دقا قنانا أشدون كلو مستماك روبرت تبهال بعال بيتا سلستفلاليو مستق أنا بتسدرا بيتا زنابرلو نورث ويلز عاد أيرا كتنبر جميرة أنجلا سرحا ممركوان تنبرة مستق أنا بحكي زي كتحلف ستلزدليتكن نحات ساعتات كم تحقق زيت كوينا كتسر حوتينا زرما أنجلا قبل علدك أزلوا فقرن حاليتن يزرقي إيتان أتبوخر وردا مسديو أزيو طبق مقررها بسلزنبرم my best friend مالت ما حزايل يزدوع نيرو أبتي أنجلا أديو زموتة اللوكيزي بتمرتي كاب جزاوزيو أب يونيفرسيتي لزنبرة مسديو معالتاوي أمسدوعولو نيرو يتخال أودا ترستن زبال كوينو أوتيزمن ADHD سلزنبرو كابديو فولي حالتن كنكنن يزركب نيرو ترستن ولا قاعد 110 شمونت أخيلون تنبرة قن تمرت قواريتو سرحهم سلزينبرو مسديو يزنبر نيرو محيدة أواريح ترستن نديو أبقزع كلا سلزهارما كاب قزع وطيك نبر جميرو نيرو أنجلا قن نغارات كاب دا مقوار سلزا أبيع ناب قزع سماليسو مزا كم زنبر كيرا ترستن أزيو أشقار قلع سلزنبرة ناب بيت ما أسر تقاطن كوتنون نوح جيزي يحلي فيو نابنت حدا جيزي كان راقيرو سبس لزفرارحة أبيت محير كم زعتون تقيرو نيرو نترستن ما مهارتون محاستون كقلتوان كلو ترستن بين مهان زوترن بزح مسب زي قرب سب مبارن يمزقلتو ناقلت عشان إسران حموشان عامة مرات مسن ملس بعلت إسران شوعتن وحد تقمتي ريسانا أنجلا كركبن كلو ترستن مسديو أبقى سايز نبر نيرو بوليس اتمجمر تاريسا أمس رخبو ما ننتنا تاقداي أفلت نيرو دحرقن إيتان ودا قابديو تتقلي إن اللوز والتيكس مسمتو تشاقيلو دها كبر تليفون تدول لا دما ما باس لزابيتو داي سلازتفتن ناب نداب حقو دويلو داي كقبرو نغيرون نداب حقو داي قالم كقبرو ناب كزا مسمرحو معصون توقحقحو ملسك رابو سلازي قالوبن تشاعيلهم نا بوليس دويلو بوليس ناب تبوتا مسكوت دما موقت أثر كاميراتات نايت أبت كباب زركب غزاوتي باب حدا كفتشو جميرو بوليس موقت أثر كاميراتات نايت كباب كفتشو مسجمرو أب حدا ناقور بيت موقت كاميرا أنجلا كباب ساعة 3:10 وقحتا كاب قزاوت أكتخيد كلا أتراي أبتي فيديو بن أنجلا نبينا زي كونت نيرا مساء حدا سبقو عزن كلو يرأي نيرو دهري 10 حدا دقايق مالت 3 فرقنا وقحتا مسكونة دما أب كلا موقت كاميرا أنجلا
የጋራ ምኻድ ስለዝኣብያ ብሓይሊ ምርኩስ ተደጊፋ ገፈፍ እንዳበለት ክትከይድ ከላ እቲ ሰብ ድማ ብጎና ክጓዓዝ ከሎ ኣብ ካልእ ቦታ ተራእዮም። ብድሕሪ እዚ ግን ኣንጀላ ብሂወት ኣይተራእየትን። ድሕሪ 2 ሰዓታት ሰዓት 5:35 ናይ ወጋሕታ ምስ ኮነ ግን እቲ ምስ ኣንጀላ ዝጓዓዝ ዝነበረ ሰብ በታ ዝኸዱላ መንገዲ ንበይኑ ክምለስ ከሎ እዩ ዝረኣይ ነይሩ። ሰዓት 8:39 ናይ ንጎ ምስ ኮነ ድማ ሬሳ ናይ ኣንጀላ ኣብቲ ፓርክ ተረኺቡ። ፖሊስ ነዚ ቪድዮ ምስ ረኣዩ እቲ ምስ ኣንጀላ ዝነበረ ሰብ መን ክኸውን ከም ዝኽእል ጥርጣረ ስለ ዝነበሮም ነቶም መቕረባ በብሓደ ክምርምርዎም ምስ ጀመሩ ሓደ ሰብ እዩ ኣቓልቦም ስሒቡ። ኣብቲ ሬሳ ናይ ኣንጀላ ዝተረኽበሉ መዓልቲኦም ናይ ድሕረ ቀትሪ ፖሊስ ናብ መንበሪ ገዛ ናይ ኣንጀላ ከይዶም ከኳሕኩሑ ጀሚሮም። ኣብቲ ገዛ ዘኳሕኩሑ ዝነበሩ ግን ንኣንጀላ ደልዮም ዘይኮኑ ንትርስታን ወዳ ደልዮም እዮም። ትርስታን ትምህርቲ ኣቋሪጡ ስራሕ ዘይብሉ ኣብ ገዛ ኮፍ ኢሉ ይውዕል ስለ ዝነበረ ግዚኡ ኩሉ ቪድዮ ጌምስ ክፃወትን ኣብ ኦንላይን ምስ ሰባት ክዕልል እዩ ዘሕልፎ ነይሩ። ኣንጀላ ወላ እኳ ትርስታን ወዳ ሙሉእ መዓልቲ ኣብ ኦንላይን ከም ዝውዕል ትፈልጥ እንተነበረት ዘይፈለጠቶ ነገር ግን እንታይ ነይሩ? ወዳ ኣብ ኢንተርነት ጎነጥ ዝመልኦ ኣዝዩ ዝሰክሕን ዘፍርሕን ነገራት ክርኢ ይውዕል ምንባሩን እዩ። ትርስታን ሙሉእ መዓልቲ ኣብ ቅድሚ ኮምፒተር ኮፍ ኢሉ ይውዕል ስለ ዝነበረ የዕሩኽ ክገብር ኮነ ፍቕራዊ ህይወት ክምስርት ዕድል ኮነ ግዜ ኣይነበሮን። እዚ ድማ ንትርስታን ናይ ብሕታውነት ስምዒት ስለ ዝፈጠረሉ ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ፅልእ ከም ዝሓድር ገይርዎ። ኣብቲ ኣብ ኦንላይን ፅሕፎ ዝነበረ ኮነ ፖስት ገብሮ ዝነበረ ፅሑፋት ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ፅልእ ከም ዘለዎ እዩ ዝገልጽ ነይሩ። ንሱ ጥራይ ዘይኮነ ትርስታን ጎነጥ ዝመልኦ ፊልም ክርኢ ግዚኡ ይሕልፎ ስለ ዝነበረ ካብቲ ሓቂ ህይወት ወፂኡ ኣብ ህውተታ ኣትዩ ስለ ዝነበረ ነቲ ኣብቲ ፊልም ዝሪኦ ነገራት ካብ ሓቅነት ክሳብ ዘይፈሊ እዩ ኮይኑ ነይሩ። ኤታን ሓዉ ኣብ ካይዳ ትርስታን ሓዉ ፍፂሙ ደስ ስለ ዘይበሎ ንድሕነት ኣዲኡ ወላዲቱ እውን ክሰግእ ስለ ዝጀመረ ኣብቲ ገዛ መቆፃፀሪ ካሜራታት እዩ ተኸይሉ ነይሩ። ኣንጀላ ግን እንተስ እቲ ካብ ማህፀና ዝወፀ ውላዳ ኣብ ልዕለይ ኣይጭክንን እዩ ኢላ ሓሲባ እንተስ ኣብ ልዕለይ ሕማቅ ክገብር እዩ ዝብል ሓሳብ ክትቅበሎ ኣይደለየትን ስኡል ኣናብራ ትቕፅል ነይራ። ቅድሚ ሒደት ሳምንታት ሞት ናይ ኣንጀላ ትርስታን ካብ ድኳን ዝተፈላለየ ካራታትን ማርቴሎታትን ገዚኡ ከም ዝቐመጠ ምስ ፈለጠት ግን ኣዲኡ ኣጋውኖ ኩሉ ደስ ስለ ዘይበላ ናብ ሓንቲ ሶሻል ወርከር ደው ኢላ ወዳ ካራታትን ዝተፈላለየ ማርቴሎታትን ዓዲጉ ስለ ዝቐመጠ ስጋት ስለ ዝሓደራን ንሂወታውን ስለ ዝፈርሐት ሓገዝ ክግበረላ ሓቲታ ነይራ። ኣንጀላ ኣዝያ ክትፈርሕ ስለ ዝጀመረት ሒደት መዓልታት ቅድሚ ምሟታ ኣብ ቴሌፎና ትርስታን ወደይሲ ናይ ሓቂ ጨኪኑ ይጎድኣኒ ዶ ይኸውን? ብፍርሒ እኮ ለይቲ ምድቃሲ ኢነ ለይቲ ናብ መደቀሲ መፂኡ ኣብ ልዕለይ ደው ክብል እንከሎ ይሰምዖ ስለ ዘለኹ ይፈርሕ ኣለኹ። ሎሚ ለይቲ ብሰላም ዶ ይሓድር ይኸውን ኢላ ፅሒፋ ሴፍ ገይራቶ ነይራ። ትርስታን መጨረሽታ ኣብ ኦንላይን ፖስት ዝገበሮ እንታይ ዝብል ነይሩ? ካብ ገጽ ምድሪ ትጠፍኣሉ ግዜ ቀሪብ እዩ። ብዘይ ዝኾነ መሳርሒ ብጥራይ ኢደይ ከቃብፃ ይኽእል እየ። ጥራይ ጎነፅ ዝተመልኦ ክገብረሉኒ ዝብል ነይሩ። እዚ ዝብሎ ዘሎ ነታ ንትሽዓተ ኣዋርሕ ኣብ ከብዳ ዝተሰከመቶ መሬት ፀቢብዋ ብክንደይ ስቃይን ቃንዛን ናብዚ ዓለም ዘምፀቶ ን18 ዓመታት ድማ ጨቐቕ እንዳበለት ዘዕብየቶ ኣዲኡ ወላዲት እዩ ዝኸውን ዘሎ። ትርስታን ዝቐልጠፈን ውፅኢታዊ ዝኾነ ኣገባብ ኣቀታትላ ኣየና እዩ? ንቦታ ገበንከ ከመይ ጌርካ ተፅብዮ ንኽፈልጥ ንኤኣይ ሓቲቱ። እቲ ኣይ ነቲ ጎነፃዊ ዝኾነ ነገራት ዝምልከት ሕቶታት ክትምልሰሉ ኮነ ክትሕግዞ ከም ዘይትኽእል ስለ ዝነበረቶ ግን ትርስታን ሕቱ ቀይሩ ናይ ገበን መፅሓፍ ይፅሕፍ ስለ ዘለኹ ንመፅሓፈይ ስለ ዝደለኽዎ ኣየናይ ኣገባብ እዩ ዝሓሸ ኢሉ ነቲ ሕቶ ደጊሙላ። እቲ ኣይ ድማ ኣዝዩ ውፅኢታዊ ዝኾነ ኣገባብ ኣቀታትላ ነቲ ጉዳይ ማርቴሎ ጌርካ ምህራም ኢላ ሓበሬታ ይባቶ። ነዚኣ ሓበሬታ ወሲዱ ድማ ኣብ ግብሪ ኣውዒልዋ። ብዕለት 23 ወርሒ ጥቅምቲ 2025 ዓ.ም ትርስታን ኣብቲ ነዲኡ ወላዲቱ ክቐትለሉ ዝመደቦ ምሸት እንታይ ክገብር ወሲኑ ነቲ ዝገብሮ ኩሉ ብቪድዮ
قادحو ساعة 11 ناي مشت مسكونة ترستن نتي فيديو انتي بموبايل جميرو سمي ترستن روبرتس يبهال لو مليتي نديك أطلعي أنجلا أديو دحانا لخيلا أبقز أبعرتا دكيسا كلا دما فيديو دا قدحة نتيجة كان استملقو اكي تكباراتو جميرو نديو دكيسا كلا بتي جزيو أما دكسيو أعميتو زنبرا مارتيلو كيرو كهار ما جميرو أنجلا تهاري ما كنسا جنا بيوصل زنبرت نترستن ودا نابتش عتميتن 9 دويلو نحكمنا حجز كم تركب كجبر نتمتقعت دما نسو كم زور دلا فصيما كم زيت نغر لؤا كتلمنو جميرة بتجنا ساعة 11 ناي مشت كله زواردا مهارمتي اندا تسقايتن كلا كساب ساعة 3 ناي وكحتا زخون ترستن ودا سؤال يزري انيرو ساعة 3 ناي وكحتا مسكونه جن نابتش عتميتن 9 ايدولني جن حجز نابترخبلو بوتا كوستكي نعنا هايلوا كمتي أب مقطع كاميرا زرعي دما ساعة 3:10 مسكونة مركز حساب قده تقو عسكلا تراعي بدي حرزين أب تبارك مسفتحو ترستن ننجلا أب تكوف مبل نايت بارك كوفكم تبالكيروا دحار كمتي أبتي كل جيزي زريقو قونت أو فيلمات اتوم أكترات قد مسل مقطالهم زبلو وقال داقي مدحر مبال نديو بجكانة متقعت كور دلا جميرو إذا كله كخون كله ترستن فيديو مقدح أي قارت النيرو دحار أدي هو تاكم زحلف مسرقة قصة دما فيديو مقدح أقاريتو بدحرزين تاي جيرو نجزا خيدو لابتوب كفيتو أب ديسكورد أتيو نتيجة كان استمروا قتلة أديو زرقي فيديو بوست جيرو نتي فيديو بوست جيرو مسودة نهديو تليفون الإلو نابئتان حاو كم أنجلا أديو تمثيلو تتسألي أنس لزلو كعرف دكي سلخو زبل تكست مسج سديدلو إيتانجن أديو كل جيزي مسج إحفاظي كونه دوي لاسلة رخبو زنبرت دسايبلون إتن سوز مهارو اليونيفرسيتي روح أصل زنبرجن نام دبحقو دويلو دايح قبرو حديدو دحار نبتجزا مسبت حقن ترستن دورو بعالمويات هويعو نت مفتح نيتجزا كأيرو أو وش تتعاطي وأسكت مفاصل زاوية بوليس حبيرو ساعة 8:30 نقوم مسكونة رسانة أنجلا سلسترخب دما ساعة 1:05 نايد حلقة بوليس ناب جزا عند أنجلا مزيوم نترستن أب تحت غيدي يأتيهم بوليس مرق أسنا نترستن مسفتشو اتنديو زقتلالو مارتيلون على استفلالي أصحرن كرهون كلو نت اللابتوب مسفتشو دما اتز سندون بوست زغبرون ناديو أطلت زرقي فيديو رخيبومو ترستن نأطلت هاديو كم تزرقو قونت أو فيلمات كأديحو مسنادو أأمرقو معركن دي بتزرقو نقرات كم استتحزن حق النت كاب فيلم مفلولاي كم سانن يزرقي بوليس نترستن كمرمروم بجمرو مزرابون كان تأبيوم اتز سندو فيديو كل سلازنورم جن انتاي كم زقات أما مسمرتعو يونيروم دحر قرب أوارح بعلة 5 دوار لكاتيت 2026 عام مرت ترستن مملت خمزي بلو مستردقة نقطلة عديو كم زوا على سلستأمنة نحلفت مأسرتي تفريدو إيثان حاو ترستن نتا أنكو تفكرون تبقو طراي تدلن عديو كم زكيرو بجكانا مقطالو ولا حدا كرد عني أي كالهن كبدين كالو إتي نحلفت زفردو دانيا دما جكانن حدا غنيان سبب كبليو قليتو إتي زحزنجن أنجلا ونتات ترستن ودا حما كم زنبرا مستردقة نابنا أمر حكيم وسيداتو نسوشال سيرفيسز ون حبيرا حقز حديثان يريا زقباء دقف سلزي قبرو لاغن بيد ودا بخفو تفيعة كامنا لوم تاريخنا نمهارو نقر انتداء هاليو دقنا بفلاي دماءتومنا أشتو زهونو أب أونلاين آتيوم بزريقو نقرات أمرو أمسلزي قواتاتورو كل جيزي انت كم زريقو كنكتاتلهم كم زلنا ايو نلومي زدالو خلكم تاريخ ازي مسل عبز قطن بحال تاريخ قصاب نرخب سنايقنا تشاو